IBM, owned by IBM. And the Sybase, it is also very important and famous DBMS. And now it is owned by the SAP. SAP is a very famous. Fighting demons on a level one. Super soaker, that's a water gun. Like my feelings, had to get it done. I don't care what you say. Who are you anyway? I don't care what you think. I don't care what you do. Wait. Next time, we will begin the second part of this chapter, data model. And by the way, I'd like to tell you to present anytime, every time, because if you miss one class, maybe you can't catch up with us, because we need to continue. Fighting demons on a level one. Super soaker, that's a water gun. Like my feelings, had to get it done. I don't care what you say. Who are you anyway? I don't care what you think. I don't care what you do. Wait, who the hell are you? I'm trying to take it day by day. Sick of passing through the pages on the internet. If I'm facing on it, am I really living it? Am I bothered? Maybe just a little bit. Am I bothered? Maybe just a little bit. But I do it for the hell of it. Hello guys، معكم حليمة. الناس اللي كيعرفوني سميتي حليمة، طالبة في الصين. كنشارك معكم هنا في يوتيوب my life as an international student in China. So I hope هذا الفيديو يلقاكم مزيانين في احسن الاحوال وفرحانين وكلشي غادي عندكم مزيان. So في هذا النهار هو اول نهار عندنا في ال semester الثاني. بدينا القرايه، ال holiday سالا، سالا اللعب، سالا النعاس، دابا ما كاينه غير القرايه والخدمه. So كما شفتوا معايا مشيت قريت، كان عندي class في الصباح مع 8 ديال الصباح، مشيت قريتو. كان عندي غير فيها شي ساعه وشي حاجه، دخلت مع 28 خرجت مع 9:45. جيت هنا الكافيتيريا and عندي class ديال Chinese مع 3. انه اللي صحبت لينا كاملين بلي كان عندنا في l'emploi القديم que ال class ديال هاد النهار غيسالي مع 44. صافي وقتها نمشيو بحالنا. شنو هو كبدلا l'emploi، صيفطونا l'emploi جديد وفي حصه بالليل، في حصه من 6 حتى 9 ديال الليل. And vraiment كنت دايره بزاف ديال زعما ديال البلانات في عقلي، جاو داروا لي بام، ضربوا لي ديك البلانات كاملين في ال zéro. كنت ناويه نسالي من ال classe، موراها نمشي la salle، موراها نمشي نقدر نمشي شغل اخر ونمشي لل room. Like كتعرفوا اول نهار راسنا كيكون ضاله، شي قبيله تيتشركاسه كتهضر وكيجيوني شي اصوات شكيل، حيت راه طالعه في شهرين ديال العطله كيجيوك اصوات في شكل بحال اول مره غادي تدخل تقرا. Surtout ال prof اللي كانت عندنا جديده ما عمرنا قرنا عندها، زعما ما كنعرفوهاش، زعما ما عمرها قرات حتى شي subject. And I think هادشي كيوقع لينا كاملين، حيت راه مده طويله ما باش دينا العطله. So هذه الحياة كما قلت لكم، كنت ناوية نسالي ال classe مع 4 وعندي أحلام وأهداف في الحياة. في الآخر جاو ضربونا في استعمال زمن جديد. Still okay, still okay. غير الحاجة الوحيدة اللي ماشي قدني ليها الوقت que la salle ما نقدرش نمشي، classe كيسالي مع 9:10 و. وخاصني عاد نمشي للدار نبدل الحوايج ديال la salle ونمشي عاوتاني la salle. La salle كيسد معنا 10 I think، so ما قدني الوقت. It's okay, it's okay. غير هاد النهار، ماشي غير هاد النهار. Imagine guys، راه عندي بدا l'emploi ديال هاد ال semestre، it's full full ديال المعقول، ما مهم عامرة ديال المعقول. وزد عليها عندنا كلاسات في الليل، عندنا اثنين وثلاث والجمعة classe في الليل من 6 ل 9 ديال الليل. بعد راه 11:50 والكلاسات ديال الصباح باقي ما سالا وباقي عاد كيقراو، كيسالي classe 12:15، ما الفترة الصباحية كتسالي 12:15. انا عندي classe 3:15، so عندي بزاف ديال الوقت الصراحه. خاصني نشوف شنو غندير فيه، soit غادي نراجع حيت ما عرفتش حتى واش غادي، I think تبدا من الدرس الثاني، غادي نراجع داك الدرس الثاني باش من ندخلو عندها نكونوا داكشي عارفين، فهمتوا؟ هادشي اللي كاين. 好，在海宁都做什么呢？玩儿。海宁有什么好玩的？哦，还有特色菜哈。还一起去北京了。هاي هاي هاي. 哇，这个假期生活非常丰富啊。怎么去北京的？有点难度对有的同学啊。好，没关系，大家这个اليوم شوهوني الدراري. 说了，我睡觉啦， صوري. شوهوني. 看电影啊。 هاني شوف راه فتحنا لك الافاق. 真正的朋友出任这个哈，我这里有一个这个幻灯片，我们就用这个吧。 المهم guys، قسمي دابا شي نص ساعة باش سالينا ال classe ديال Chinese. Déjà عندي classe اخر في الليل، ماشي في هاد ال campus. شوفوا العذاب، ما عنديش في هاد ال campus، عندي في ال campus اخر. خاصني نمشي كما قلت لكم قبل شي نص ساعة بين الساعة شي 10 دقائق قبل ال bike بين هاد ال campus وال campus الاخر. خاصني نمشي دابا، كاين المود ديال البرد but it's okay. خاصني نمشي دابا قبل ما يجي شي واحد. And صايبين القهوة ديالنا بعدا باش نفيقو، so let's go. و déjà مابقاش بزاف ديال الوقت وال bike ما كاينش برا، ما عرفتش كيفاش غادي ندير. المهم نتشيكيو بعدا واش خلينا شي حاجة محلولة ولا no، so let's go. دابا كاع دابا لكم الظلام، كل مرة كنمشي كنسى شي حاجة كنرجع عندها. ما نسيت والو دابا، نسينا والو. Let's go. حيت حتى هاد ال prof اللي نقرب عنده déjà ما كنعرفوش، نقدرش نتعطلو عندهم من النهار الاول. وصلت الحمد لله، البيبان محلولين. I think اصلا كاين الناس كيقراو. In fact, it's a process. The process need a resource. Need a resource. So the operating system need allocate all the resource for each process. Now we can find application. The first one, the operating system, and the third one is the program. Click it, processes, and include many process information. And what is the المهم guys، لقيت فين دابا جيت ناخذ وناكل حيت النهار كامل ما واكله حتى شي حاجة. الحمد لله لقيت هذا باقي حال، حيت في الكانتين هنايا 7:30 8 كلشي كيكون ساد. حنا déjà خرجنا من ال classe مع 9. And la vidéo ديالنا غنسالي في هاد ال partie. I hope la vidéo هاد النهار يكون عجبكم. See you in the next video.